قاعدة في الحيوانات في المنام. كثير من الناس بيرى حيوانات في المنام، فنقول له: كل حيوان مؤذي بطبيعته كالأسد والفهد أو حصل منه أذى كالجمل والحمامة في المنام فهو غير طيب. لو أصابك بأذى فهو غير طيب. ويعبر بحسب الشواهد والقرائن وحسب حال الرائي. قتل الحيوان في المنام أو إخراجه أو التخلص منه طيب، ويدل على الخلاص من مشكلة والانتصار على عدو. والله أعلى وأعلم.